نلعلي 32 عامتات أبا سواوي سراحتي زلعلا بركتو نزقبرا سيستر لاورا مدرك غنيلنا تخايدو سيستر لاورا أبا تعنا تمرتي سواو حجز كنت عنا ديتاتن هتاناتن زقبرا أبركتو زلعلا خمزقنن كموتيتون بزحات مهراتي فوريل لويلوم نبرت ختم عدوا كان كيجي جميلو ساعة تخدمني هم كثيرو نابد علوي يونيفرسيتي بهاجر بكل بوراجانات تطوعت بالمرات زفريت كان بديك بناي سيستم لاورا صعرن بخامن تبتر لوتي ادمين ملو زلون ناي سرح فقري سواوي سرحتي او وصع زلون تقبالنت تطيمن ابتي نريو زلنا كيدانا مهت مرفت እና መርሓ ብዙሕ ተኣምር ዝኾነ ስራሕቲ ሰሪሕን ብፍላይ ድማ ብጻዕሪ ሲስተር ላውራ ዝተሃነፀ ሆስፒታል ኪዳና ምህረት ብዝህቦ ዘሎ ዝተማልአ ኣገልግሎት ሕብረተሰብ ተጠቃሚ ይኸውን ከም ዘሎ ዝገለጹ ዞም ነበርቲ ንዝገብርኦ ዘለዋ ሰናይ ተግባር የቐኒልና ይብሉ ሲስተር ላውራ ኣፍሰናት ግዜ ኩላና ክንፈልጦ ተዓቂው ተገቢሩ ሕብረተሰብ እንተፈሳምሉ ተሓኒና ጎረና ተታዕና ብለዋን መሰንግን ሆስፒታል ከፍተን ንእደታት حراسات هزاونتي حمومات نافوسات سنحايا نادعها سنحايا نتي نختمانن لهزبنا زغبرو استواصو افلطو خنن لنا تباهيلو ما يفلطو بروجرام አዲስ አበባ ብዝርከቡ ተወለተና ድግሳት ተወለተና አባቢሮ ዚውን አልሐድ ደገፊና ما يفلطو بروجرام نيرو نسينا نرعصن هنا ህዝቡም ከምዚ ተገርለን እቲ ኣብ አዲስ አበባ ብዝነብሩ ተወለድቲ ዓድዋን ከባቢያን ዝተዳለወ መድረኽ የቐኒልና ዘተሓባበሩ ኣይተ ተስፋ ዝጋበራ ኣብ እዋን ጆኖሳይዳዊ ኩናት ይኹን ቅድሚኡ ንልዕሊ 32 ዓመታት ኣብ ትምህርቲ ጥዕናን ዝተፈላለዩ ስራሕቲ ሰብኣዊ ሓገዝን ተዋፊረን ነበርቲ ግቡእ ኣገልግሎት ዝሃባ ሲስተር ላውራ ሕብረተሰብን ተወለድቲ ዓድዋን ዘለዎም ክብሪ ዝለዓለ ከም ዝኾነ ንምርኣይ ዝተዳለወ መድረኽ ይብሉ بوال 48 عامت نسين حزب 81 عامتني بمجلجالن كمون أفتي نايس أنتت كوينات حزبنا تصقم أتصلما تابزنا ورلو عبي حاجة زغورو أبا يوسف لوان أفلطون مهاب استدالويو سيستر لاورا بزتوهابن شلمات كم استحقوشان كساب موداتا حبرتسب استمالئ تمرتن طعنان كركب كم زسرحاني حبرا I am not arranging nationality, yes, but my heart is shooting Bishop. بزيجنت ولا قال خال عدل خن فرنجي إيلا هاي عمنن نعي مسجنا يجبأني إيلون هاي حسبن تعنهم كحلو زحكمن ناب تمرتي زمتو هزانات يوم كمسكن زقبوم نزحمما عديتات زحكمو سوموي أيوم كمسكن زقبوم حبرت سبن كاثوليكاوت بيت كريستيان كيدانا مهرت عبي مسكانا يقبوم كنتيبا ختم عدوا يتتسفاي قبرولد ساليزيان سيسترش دنبسكو عدوا بفلاي دما سيستر لاورا بتمرتن تعنان بزسرحو زلوا سراحتي حبرت سب تتقامي خون كم زلون نتسناي سرحن قدمي تتناخيرو خقصل محبر سبن من محدارن أبا قونن كم زسل لف عالرقاقيتهم